قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش خوتنا بالدعاء، الله ينصرهم ويقويهم. هادشي جيت نكتشف واحد البحر وانا نحصل هنايا. فين؟ Make their head drop. يا السلام انترنت، مرحبا بنا عندكم في فيديو جديد. اليوم غادي نمشيو نكتشفوا واحد البحر طلع ليا في ال Maps، Google Maps. نمشيو نشوفوا الامور ديالو كيفاش داير. الصراحة بغيت نمشي في ال piste، بغيت نتعلم شوية ال piste وال off-road وداك الشيء. وغير الرويده عندي ماشي ديال ال off-road، ولكن المهم شي piste تكون ظريفة. غنشوفوا واحد الطريقة بانت ليا، كتبان ليا في الطريق في النواحي في سلا، نمشيو نشوفوها مجموعين. ايوا يا المشاهدين، لقينا الطريق مقطوعة. هاي الطوبيس. باش ما تبقاش تزعزع مع ال piste. ال Maps عطينا الدور على اليسار، الساعة ما كاين لا اليسار لا والو. قبل من هاد اللحظة قطعت la vidéo، قلت صافي ما كاين لا اكتشاف لا بحر لا والو، غادي ندير ال demi-tour نرجع في حالاتي. حتى اكتشفت ان ال demi-tour حتى هو صعيب. هنا من بعد بزاف ديال المحاولات باش انني ندير ال demi-tour عرقت، حيدت ال casque صافي وبقيت مضارب معاه. حصلنا هنا غادي نديرو ال demi-tour. من بعد ما حصلت لي الرويده القداميه في داك ال fossé اللي كيكون بين الطريق والارض، قلت غادي نكبر الدورة ونهبط لهاديك الارض اللي في الجنب. موتور عالي، يعني ما غاديش يقيس الحجر اللي في الجناب. صافي، غادي نزعم ونكبر الدورة ونهبط لتحت، ودرت اكبر غلط في هاد النهار. الارض اللي هبطت ليها ما قلبتهاش قبل، كان فيها داك النباتات الميتة وداك الشيء، كيحسب ليا راه قاصحة. مني هبطت لقيتها محروته، تراب رقيق بحال الرملة. كندور الرويده كدور في الخوا كتحفر، حصلت. هنايا غرقت ليا الرويده. فكرت في ان الحل هو انني نتكي الموتور وندورو نخرج الرويده اللورانيه من هذيك الحفرة اللي تحفرات، ونعاود نوقفو ونكمل نحاول نزيد. هنا مشيت كندرس الطريق بعدا، حتى لا تميت غادي منين غادي ندوز بعدا، منين غادي نطلع، فين كاينه اسهل طريق واحسن طريق باش ندوز منها، شنو كاين الحجر، واش كاين هادي، واش كدا. كنشوف بعدا منين غادي ندوز. الدنيا خاوية، ما كاين حتى شي واحد. ما عرفتش هاد الساعة واش كنت كنتمنى نتلاقى بشي واحد يعاونني يدفع معايا، ولا ما نتلاقى بحتى شي واحد، حيت راكم عارفين ما كتعرفش بنادم اللي غادي تتلاقى معاه كيفاش داير. افونسيت قربت حدا الطريق، ما عرفتش واش ملي كنتفك الكاميرا عاد كنزيد، وقيلا حيت كنتكونسونطرا اكثر ولا شي حاجة ما عرفتش. المهم زدت قربت حتى لحدا الطريق وعاوتاني حصلت. الطريق ما كيبانش مزيان، ولكن كاينه فيها واحد الطلعة عاد كتوصل للطريق. هاني راك الدار. جيت نكتشف واحد البحر وانا نحصل هنايا. هذيك الطريق بحال غادي لديناسيون. ايوا دخلت مع واحد الدخلة لقيتها مسدودة، بغيت نشوف صافي ما كاينش l'espace، وانا نهبط نلقى فيها ديك التراب الرقيق. وصافي كيبقى يغرق لي كل متر كيغرق. شي ساعتين ولا مضارب معاه هاد الصاحب. دابا بقات لي اخر étape، ولكن واقيلا وحلت. نشوف هاد المحاولة. المحاولة باش إلا ما كانش ديك الساعة نشوف المدينة كانت قريبة اللي فيها. صافي صافي. عرفتو دابا انا راه في الجنب ديال الطريق، ما بقى ليا والو نطلع. راكم عارفين في الجناب ديال الطريق كتكون بحال ال fossé، كتكون واحد الخاويه هي اللي حابسه ليا الرويض. الرويضه القداميه واحله في الطلعة مع الحجر اللي في جنب الطريق، والرويضه اللورانيه كدور في الخوا وكتعاود تحفر. عاوتاني غادي نهبطو ونعمر تحت من الرويضه، ولا نحركو من ديك الحفرة اللي déjà تحفرات ونعاود نديماري. هنا بديت كندير نفس العملية، كنتكي كنعمر تحت منه، كنعمر هذيك الحفرة اللي حفرات الرويضه اللورانيه، وهاد المرة وليت كنعمرها بالحجر. الغلط اللي درت هنا هو انه كيحسب ليا راه طلع، هو طلع غير النص ديالو، حبست، حيت كيحسب ليا الا بقيت معمر غادي نتلاح للجهة الاخرى، وانا ما باغيش نتلاح للجهة الاخرى. ايوا وانا نحبس في نص الطريق، ما كملتش الطلعة. هنا رجعت اللور، صليت المغرب، الله يتقبل. رجعت اللور وبقيت كنفكر، ضربت دويرة على الموتور، ضربت دويرة على البلاصة. اكتشفت ان ما يمكنش نطلع من هذيك الطلعة اللي كنت باغي نطلع منها. بحال عندي شي درجه قدامي واني لاصق فيها، خاصني نرجع اللور باش نجي مكسيري الا بغيت نطلع ونطلع. و la base ديال البلاصة اللي واقف فيها راشيه. كندور الرويده في الخوا، كتحفر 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 كتحفر. الارض زراعيه، حروته، فهمتي، التراب رقيق. قررت قرار صعيب، هو ندير عاوتاني ال demi-tour، ندخل الارض ونجيب دوره كبيرة ونجي مكسيري وندوز. داكشي اللي درت، جبت demi-tour، جبت دوره كبيره، بقيت كنضارب عاوتاني مع داك التراب، ولكن شفت البلاصة اللي احسن بلاصة ممكن نطلع منها وجيت لها. اهرب يا طاهر، اهرب يا طاهر، ما تلفتش وراك اخوي، اهرب يا طاهر. الصراحة تعلمت شحال من حاجة في هاد الخرجة، كاع ما كنت معول نتعلم. أكثر حاجة تعلمت هي عمرك تمشي شي بلاصة بوحدك، تكتشفها بوحدك، على الأقل تكونوا جوج، واخا تا جوج ما كافياش. شو دابا في الأول حصلت في ال demi-tour، ولينا هابطين. بانت لي ساهل. الحاجة الثانية اللي تعلمت أنني خاصني نقلب البلاصة اللي غادي نهبط لها، نشوفها كي دايرة قبل ما نهبط لها. ولينا حاصلين في أكثر من demi-tour. مبغيتش نطيح، مبغيتش ندور الموتور، مبغيتش نزعم على اللعيبات جداد، مبغيتش نزعم ندير شي حاجات اللي تعلمتهم، خفت يطيح عليا. صراحة الخوف هو اللي كيدي لهادشي كاع، ما خفتي ما كديرش حتى شي حاجة، خاصك تزعم معلم. Il faut oser. خلاتها واحد الزميلة، واحد الصديقة. ايوا الحمد لله. الصراحة تاني مرة كنحس بهاد الإحساس ديال، ماشي تاني مرة ولكن تاني مرة في الموطور كتكون كتخرج سالمة، كتفرح. عرفتي دابا رجليا كلهم هداك الشوك، داك الشوك كامل دزت منه وما بقيتش كنحس كاع. تا غادي نمشي للدار عاد نحس مزيان. الله صافي. ايوا خوت، ما عرفتش نحط هاد الفيديو ولا ما عرفتش واش كامل واش ما كاملش. المهم تجربه، واخا نحتفظ بها غير راسي كتبقى تجربه. صراحة تصاحبت مع الموطور كتر في هاد الوحلات، فهمت على شي تويشيات. مسكين تسخن اليوم مزيان، تمرمد كان نقي. جاب الله ما جبتش معايا ال top case، كرا مسكينه دقدقات. ايوا الحمد لله. دابا شو Google Maps عطيك انك تمشي بالطوموبيل حتى لتما، داك الطوموبيل هي على رجليك وما كايناش. خاصك تجيب معاك هادوك les machettes، هادوك ال machettes، دوك السيوف ديال الغابه. تجيب معاك السيف ديال الغابة وتبدا تحيد في هذاك الشوك. هما بالعاني دايرينو الصراحه، غالبا غادا تكون كانت accessible وحيد. ايوا الخوت، كنتمنى تكونوا بخير. الله يعطي كل واحد داكشي اللي كيتمنى وحسن، الله يعطي كل واحد داكشي اللي فيه الخير. حلم حلم وزعما معلم، الا ما حلمتيش ما توصلش. يلا see you الدراري في شي فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو.